أزول مرحبا يسون يا سيما نون غار أساقو غير غارون la recette أشكيت la recette بوسيغيان la recette س الخضرة ماشي الحشاوش الخضرة. la recette تاعي أشكيت تتشم الجوازات تتشم الحميس تتشم ويني وني هوان. la recette بوسيغيان بنينة أنا لها الصحة. نقول أحلى سلام للمتتبعين كلها، نقول لكم ربي يفرحكم كما راكم تفرحوني، ربي يخليكم، ربي ينجحكم، ربي يمد لكم كل ما تتمناو، خاطر راكم تفرحوني بالدعم تاعكم، بالتشجيعات تاعكم، خصوصا تعاليقكم الجميلة اللي تحفزني باش نجي كل يوم ونحط لكم وصفة من وصفاتي المتواضعة. اليوم جيتكم بوصفة صحية، وصفة بالخضروات. هذه الوصفة صحية ولذيذة في نفس الوقت وصيفية. تقدروا تاكلوها بالجواز، تقدروا تاكلوها بشلايط، ولا تقدروا تغمسوها حتى بزيت الزيتون وتاكلوها وحدها، ولا حتى باللبن تجي بنينة. ان شاء الله يا ربي تشوفوا الوصفة حتى الآخر، حتى تشوفوا كيفاش حضرنا الوصفة هذه، وان شاء الله تعجبكم وتجربوها كامل في دياركم. دي la recette بوساكي حوايج طوماطيش، حوايج البصل، حوايج فيفي، اكن تزمر مثلا مثرنس، اكن تزمر مثلا اف يفصيني بوفير، ايني وني هو تزمر مثلا شويه النعناع ذاكي غروماكي اكني وني هو اثي تسبوم اشون كتساكي خثارة راهي تخمر كان سيفصي اكدي فيفي اكد طوماطيش. اطفى الفصيني ثبي غدا مشطوح تزمر ما هي تساعدين بميكسا مي تصات ما يغاي زمان ياق اد تمشي طوح البصي، خاطر كلي ما تتمغرمني غتحيفهم الي ليغوم ني كومو جنون. فوالا اتكومونسي تكزم مك رقاق طوماطيش ني دانيا اكدي فيفينا اسينا غاد نوهايا توهي مكاتوش غرومينو نوساكي. حبيباتي في هذه المرحلة ولا المقادير اللي نسحقوها في هذا الخبز ولا الكسرة، نسحقو بصل طوماطيش وفلفل. انا اخترت هذا الخضروات، بصح انا ما نقيدكمش ونقول لكم ديروا برك هذا الخضروات. هنايا تقدروا تديروا الكراث اللي هي ثرنس، وتقدروا تديروا البصل اللي عنده اوراق يفريون البصل، وتقدروا تديروا واش حبيتوا. المهم النعناع تقدروا تديروا واش جا في راسكم، المهم يتاكل هذاك الشيء. ومن بعد تقطعوه قطع صغيرة رقيقة، ولا تجوزوه في ال mixeur، mais بصح ما لازمش ترحيوه بزاف، لازم كي ناكلو الكسرة نحسو بهذيك الخضروات كي ناكلوها. donc نقطعو كلش رقيق ونوليو تشوفوا كيفاش نخلطوها مع السميد. كان رئيس الجمهورية 5 chaque 5 هذا الناس هذه زوينة. مكفيها كل خضرة نيسو نهزو ما دماغ اولا ça dépend تقرا شحال la quantité ونديرها الكيلة زوج ثلاثة خاطر ça dépend كل يوم شحال الخضرة يطف ويبغى تزاد ديك الخضرة ويبغى يزاد ديك السورن لكن كل يوم يخمك لي سيوا. donc نقدم هاد la quantité بولن اللي غاستا وجهز السكر السكر ونديني غير غير نتسالى باش يفك la couleur ني dorée يشبحن. يوغرو منا باش ديرو غير الزكا هذا كيطفى الكاس القهوة نزيتو زمور ثورة ما تخص براسرنو خاطر سا ديبون لا كونتيتي بوراني نرى رني غاس طونجيت القهوة كيغ ستمثوت هذا سرنو المليح المليح على حسب لا كونتيتي بوراني ثرم. ابا هذا سرنو كل خضراني وهذا ميلونجيغ كلش دابور هذا ميلونجيغ ولا ناكل الزيت ابا زدانو الخضراني. في هذا المرحلة حبيباتي نحكمو السميد رقيق، ما نقدرش نقول لكم على الكمية خاطر سا ديبون لا كونتيتي ولا الكمية تاع الخضروات اللي درتوها. نزيدو لها كاس تاع القهوة زيت الزيتون، كيما تقدروا ديروا لها زيت المايدة. احنايا تيرمو عندنا زيت الزيتون نحطوها في كل شيء. دونك درت لها كاس تاع القهوة تاع زيت الزيتون، اما غير فيها السكر على جال تمد لنا هذيك الكسرة لا كولور شابة، تجينا لا كولور تاعها ولا اللون الذهبي الجميل كي تطيب. ونزيدو لها اسمو مغرفة تاع القهوة. سمحوا لي على العربية توجور نضحك، سمحوا لي خاطر تروح لي العربية. واسمو مغرفة تاع القهوة تاع الخميرة، ونزيدو لها شوية ملح ونخلطو كامل المكونات، ومن بعد نزيدو لها الخضروات. مي كلا ذا نكزومي تكزم ما كامل كاين سوفوس صافي هي قد محقم شوية. ايوا كان كانت في طوماطيش ني ودفروي ومان وستفك الفنا، سميتها سقارن، ايوا ورنانيا اكلي ما حتش تغرمني حصل بلي كفنين. صافي غنمحقوك شوية لي ليغيوم نيا. ايوا كني غادي شمتك وكورني وعطفك الفنا ايهان سميتها سقارن، ايوا غرمنا. هنايا حبيباتي لازم نحكوها مليح باليد باش هكذا طوماطيش ولا الخضروات تتجانس ما بيناتها وتمد لنا بنه كي ناكلو هذيك الكسرة. ولازم نعصروها مليح بيدينا باش هكذا الكسرة تاعنا تجي بنينه ولذيذه. سينا الدماغ مانا تبداو تسيخ شطح شطح وتتارك على سيخ في ضوذا كان هذوك مصيغة تجمع حالة مثوغية ضلابول دينا حفصة وسترى غالا منعشو. وهي قالت تقورات مليح وهي قالت تيقا يمكن هذا ونتفاخ اشكيت. هنايا نبداو نلموها بالماء وندوروها غير بأطراف الأصابع حتى تتكور معانا وتولي كرة، وبعد تما كنحبسو الماء ومن بعد نجمعوها. فوالا كيما راكم تشوفوا نبداو ما نعجنوهاش، نكوروها غير باليد حتى كيفاش يقول تتلم هذيك العجينة، ومن بعد نحبسو لها الماء. كملوا لا فيديو وتشوفوا كيفاش نشكلوا الكسرة تاعنا. أثانا مكي كيقات النجمة، كي كيقاتي تاقورات وكيقاتي تيقاخ. سيسينا غادي ديفيزي لاباتيني على شحال على حساب لاباتي ونديفان. كيني فاتي داكيا سناث تقريسين. أتبيع براسي شوية نزيد زمور سفلى. إوا كيني غاستفكر ذنا غيهان. ها باري هاك مساغ تخدمها غدا غروم. هاي لك الكسرة تاعنا كي لميناها لازم تكون هكذا، ما تكون قاصحة ما تكون طويلة. وبعد نقسموها على حسب العجينة اللي درتوه. أنا خرجوا لي زوج كسرات. نديرو لها شوية زيت الزيتون، هذا الطار تمد لها قرمشة وتمد لها بنة، ما نقدرش نوصفها لكم حتى تجربوها. ندير لها الزيت من الفوق، ومن بعد، ما بيد يحمى هذاك الطاجين، ونبداو نشكلو الكسرة تاعنا. ندم ولا نثنا سفلى la planche نهار سفلى ال plan travail وسقار ثلا غاس تصبور داكيا يتدو ياك ولا سفلى غايغا parce que غاس الزيت اولا ناكيا ولكن كان تبروتيجي ويتيساقارا ويدفع اشكيت وكلا تميتريزيا وما تيدرفدا تيدرفدا facilement sinon ولا نتبوبوضا سفلى. voilà تذات كان les méthodes ديالو بعد سراغ الزيت سفلى. ايوا كني ما تابوغ صافونو ال côté يقوم يريغ الزيت راه غادي يبدا مزوالو من بعد ال côté اللي نظن دعنا سراغ شوية الزيت وتفقد اشكيت. نحكمو هذيك الكرية الاولى نديرو شوية السميد من الفوق ومن بعد نبداو كيفاش نقولو نرقو هذيك العجينة حتى تولي كيما هكذا مدورة، وبعد نحطو لها شوية زيت الزيتون من الفوق باش هكذا تجينا الكسرة من الفوق تقرمش ومن الداخل ما تفهميش تكون بنينه بالبزاف. وبعد نرفدوها للطاجين كيما شفتو كي درت لها السكر، شوفوا la couleur تاعها جات شابه، بصح لازم تعسوها وتدوروها في كل وقت باش هكذا اللون يجي متوحد كما يقولوا. مثلا غرو ميدي با اش كي تميم la couleur نستاذيها الكلية اشو كان يقفون نقسم وتصدوا مستار بوسي وكنت هذه وكتبوين ودفاغ اشكيت خاطر اغروم كل ما يتعطي ثيبوين كل ما يتوظف ثيبوين اردا ويتفاغ داشكيت. هاي لك الكسرة تاعنا واجدة، شبعتها زيت الزيتون اليوم خرجت ما شاء الله. والله العظيم البنة تاعها ما تقدروش تتخيلوها. donc نقول لكم جربوها بهذه الطريقة يا ربي تعجبكم. راني وصلت للختام تاع la vidéo، ان شاء الله يا ربي la vidéo تاع اليوم نالت اعجابكم، ان شاء الله استفدتوا من الفيديو تاع اليوم. ان شاء الله تطبقوا الوصفة وتبعثوا لي الصور باش هكذا نحطها ونقول هذه التطبيقات والمتتبعات الحلوين. donc خليتكم في امان الله، الى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله. ثاني هي غرمنا غي والساقية ذاين يبوا شهيركم ديال الجنة ان شاء الله اللي خفيفة في اللون. ان شاء الله العروسة تسيمك خامنوان وكنت تعجب او نديني جاكم دي لهنا جاكم دي ثلويث ارتكلت نظن ان شاء الله ما يبغى ربو.